ما عندك مرشحات شي نقراهن قبل ما نوصل للامتحان؟ لا ما اعرف شنو اني نيمار ابن الانبار. ولك لا تكذب، انت اكثر واحد يقرا. انا كذب اصلا، حتى ما قرأت زين وراح ارسب. ولك ايش ترسب؟ هو انت حتى المقدمة تقراها. يا مقدمة يا معود، دا اقول لك ما قاري زين وما اعرف مرشحات. تطرد عيون مو؟ ولك شطرد عيون، ايش بيك؟ كافي لا تدوخني يا معود. تغش بنفسك، هو انت فيلم على قرايه، حتى بالرياضة هم تقرا. بابا ايه كنت اقرا بس مو هسه، وما اعرف شي مهم، دا تفتهم؟ امبلا كل شي تعرف بس انت ما تقول، ويجوز حتى الاسئلة انت سويتها وانطيتها للوزارة. يا معود كافي دوختني. عاد انا مو بحالك. ايه مو بحالي، وبيك خير اقرا وانجح. هاك هذن. شنو هاي؟ مرشحات نشروهن البارحة. يابا هذن ما يجن. دقراهن هسه. شقراهن؟ دا اقول لك ما يجن يا معود. لا عاد تقول لي ما اعرف شي مهم.